بعدها يحاول يربط بينهم في نفس اللحظة، يقعد يسمع. طبعا سيأتي شرحها. إذا الخطوة الأولى. الخطوة الثانية إنه يقرأ الدرس من أوله إلى آخره. طبعا ينبغي الإنسان يعرف كم يحتاج لكي يحفظ الدرس، ومتوسط الناس لكي يحفظ حفظا جيدا يحتاج 100 مرة لصفحة من القرآن. ومتأكد إن بعضكم يقول 100 مرة كثير. مو كثير أبدا. والوقت الذي تضيعه في الطريق في الحفظ الأخرى يكفي لأن تقرأ الصفحة 100 مرة. يعني لكي أقرأ صفحة من القرآن كم أحتاج؟ دقيقتين. يعني معناها ساعة ونص، ساعة و40 دقيقة كافية لحفظ صفحة من القرآن. حفظا جيدا يمكن تقرأها 100 مرة. من الناس من يكفي 50 60 70، بس 10 مرات 20 مرة لا تكفي لحفظ فيه. هذه الحقيقة. خليني من بعض الناس اللي موهوبين، حالات نادرة لا أتكلم عليهم، أتكلم عن متوسط الناس. فإذا يحتاج الإنسان أنه يجزئ قراءته للدرس. يعني هذا الدرس أريد أن أحفظه وأحفظه متقنا، أقرأه اليوم 20 مرة، بكرة 20 مرة، بعده 20 مرة، كما سيأتي. اجعل قراءتك لدرسك نظرا ولا تجعل شيئا من هذا. تجد الواحد يقرأ الآية مرتين ثلاثة وبعدين يقعد يسمع ويعيدها يسمعها غير. أخي ما لم يصل 50 مرة 60 مرة لا تحاول أصلا أنك تسمع غير. تضيع وقتك المرة تجرب حفظت وما حفظت وتسمع غير، هذا مضيعة وقت. اجعل قراءتك بصوت مرتفع، وهذه نقطة مركزية في قضية الحفظ. القراءة لابد أن تكون بصوت مرتفع. حاول أنك تنفرد عن الناس، حاول تعود الطلاب أنهم يرفعون أصواتهم وفي نفس المكان ما أحد منهم يشوش على الثاني. يتعود عليها الطلاب ولا أحد منهم يشوش على الثاني. القراءة التي لا يرفع صاحبه صوته يعني يحتاج ضعف من القراءة الخافتة، ضعف ما يحتاجه من القراءة برفع الصوت. قال الزرموجي رحمه الله، الزرموجي له كتاب اسمه تعليم المتعلم بطريقة التعلم. تعليم المتعلم بطريقة التعلم من القرن الخامس الهجري. يقول ينبغي أن لا يعتاد المخافتة في التكرار، لأن الدرس والتكرار ينبغي أن يكون بقوة ونشاط ولا يجهر جهرا يجهد نفسه كي لا ينقطع عن التكرار، فخير الأمور أوساطها. قال العسكري حكي عن ابي حامد انه كان يقول لاصحابه اذا درستم فارفعوا اصواتكم، وحمد الغزالي طبعا، فانه اثبت للحفظ واذهب للنوم، وكان يقول القراءه الخفيه للفهم والرفيعه للحفظ والفهم. اذا رفع الصوت نقطه مركزيه في قضيه الحفظ. وهذه نقطه ايضا اهم من كل ما سبق. لا تحاول ان تغتصب الحفظ واغتصابه. أغلب الطلاب الآن والمدرسين يعودون الطلاب على اغتصاب الحفظ. اغتصاب الحفظ شو يعني؟ يعني درس الطالب أول مرة يشوفه يجي يقول يلا اقرأ الدرس صححه، قرأه ويقول له اجلس هنا احفظه تعال سمعه. مو مسجل. لازم يطبخ على نار هادية. خليه يقرأه الآن، قول له اجلس هناك واقرأ 15 مرة 20 مرة تعال خلاص. خليه يسمعه عن حاضر. اليوم الثاني خليه يقرأ 20 مرة ويسمعه عن حاضر. اليوم الرابع الخامس خليه يسمعه غير. هذا الحفظ المطلق. أما الحفظة السريعة بين المغرب والعشاء يجلس له في المسجد وبده يحفظ الصفحة ويسمعها، هذا اسمه اغتصاب الحفظ وصعب جدا. طبعا في سؤال هنا سيطرحه كلكم، يعني بتقولوا لي الطالب سيحفظ خلال 4 أيام 5 أيام صفحة واحدة؟ صح ولا لا؟ هذا سؤال مطروح. الإجابة سهلة، أنت الصفحة كنت ستجلس عليها من المغرب للعشاء لكي تحفظها، صح ولا لا؟ من المغرب للعشاء وزعوا إلى 4 صفحات. كل واحدة 20 مرة. حلو؟ بدل ما كنت تقرأ هذه 50 مرة بتكررها وتحاول وتسمعها وتحاول وراسك يصدق ما قادر تحفظها، لا، اقرأ هذه 20 مرة واتركها. لا تجرب حفظتها ولا ما حفظتها، واقرأ اللي بعدها واقرأ اللي بعدها. وصار عندك 4 صفحات كل يوم تبطل واحدة وتاخذ واحدة جديدة. واضحة الصورة؟ عندك 4 صفحات كل يوم تبطل واحدة وتاخذ صفحة
جديد. إذا اغتصاب الحفظ من أكثر الأخطاء التي يرتكبها الطلاب ويساعدهم عليها المدرسون. طريقة الطلاب في الكتاتيب قديما شو كانوا يسوون؟ كان الواحد عنده لوح، ما في مصاحف أصلا. المصاحف لم تكن منتشرة، كانوا يكتبون في ألواح من الخشب. اللوح طبعا له وجهان. سيكتب صفحة من القرآن أو قريب منها في نصف وجه اللوح. معاي؟ هذا اللوح. النصف هذا سأكتب فيه صفحة من القرآن. الصفحة من القرآن هذه كتبتها اليوم صباحا، يقرأها الآن صباحا ويسمعها، ويقرأها مساء ويسمعها. اليوم الثاني بيكتب الصفحة الأخرى في الوجه اللي بعده. بس قبل ما يكتب الصفحة الجديدة لازم يقرأ هذه ويسمعها. لا تنسى أن قرأت أمس صباحا ومساء. اليوم ستقرأ صباحا، بعد ما يقرأها ويسمعها يكتب الجديد. اليوم الثالث بيقرأ ثنتين وبعدين يكتب الثالثة. طبعا يكتب الثالثة يقرأها صباحا ومساء، يقرأهم كلهم الثلاثة. إذا اليوم الرابع يكتب الرابع، بعد ما يقرأ اللي قبلها ويسمعها. اليوم الخامس شو يسوي؟ يمحو أقدم واحدة، يغسل الابن ويمحو بدالها صفحة. طيب هذه الصفحة اللي محاها كم لها؟ 4. اليوم الخامس محيط 4 أيام، وكل يوم يقرأها صباحا ومساء. يعني كم مرة يقرأها؟ 8 مرات على الأقل. وأعرف في بعض الكتاتيب عندنا يقرأها صباح وظهر وفي الليل، يعني 3 مرات في اليوم. يعني 4 ضرب 3 12. طبعا تكون انطبقت على نار هذه، أصبحت زي الفاتحة، لا تحتاج إلى مراجعة ولا تحتاج، خلاص تجري على لسانه كالنفس. أما الطريقة اللي نحن نحفظ بها الآن الطلاب، الواحد نعطيه الصفحة نقول له روح هناك احفظها، يجي يسمعها وبعدين نقول له خلاص حفظتها صارت مراجعة، يلا خذ واحدة جديدة. واضح؟ اجعل مراجعتك لدرسك في اوقات متفرقه، فمن كان يحفظ درسا ب60 مره فليراجعه في اليوم الاول 20 وفي الثاني 20 وفي الثالث 20 وهكذا. احذر من تجريب الحفظ في كل مره فانه مضيعه للوقت من غير طائف، والدرس ان حفظ سوف تشعر بذلك وانت تقراه هنا. تجد الطالب كل مره يجرب حفظتها ولا ما حفظتها، وبعدين يقراها شوي مرتين ويجرب، وبعدين يقراها مرتين ويجرب. التدريب هذا يضيع وقت كثير، لأنه لو استغله في قراءتها عن حاضر ونسي أنه لازم يسمعها الآن، كان ربع ساعة يقرأها 15 مرة، لكن أنت كل مرة يجرب تجد أنه خلال ربع ساعة قراءها 4 مرات 5 مرات. ليش؟ لأنه كل مرة ينقطع ويوقف ويجرب وغلط. وإيش؟ وأيضا سيتعب يجرب. تجد الطالب يعصب زعلان، الصفحة ما هي راضية تنحفظ. أنت خليها تنحفظ بروحها. توصلت على مدى الحفظ. نصيحة أخيرة، اجعل نهاية درس أمس بداية درس اليوم. انتهيت من الصفحة اللي أخذتها اليوم درس، اقرأ معها بداية الصفحة الأولى. دائما درسك صفحة، اجعل جزء من الآية اللي بعدها أو الآية كاملة إذا كانت طويلة مع الدرس الصفحة. ليش؟ حتى ما يصير عندك في كل حزب 10 أغلاط. اللي ما يربط بين الصفحات بهذه الطريقة، كل ما ينتهي من الصفحة يوقف، يستنى يتذكر شو بداية الصفحة اللي بعدها. تذكرها فبها ونعمت، ما تذكرها يظل واقف حتى يرد عليه الشيخ. لا، لكن لما تكون تأخذ الصفحة وتأخذ معها بداية اللي بعدها تقراها معها دائما، تصير تدخل من الصفحة في الصفحة أوتوماتيكيا. هذه هي الطريقة المثلى في الحفظ، أن تحفظ الدرس بكثرة التكرار والترديد. ويقابلها طريقة أخرى هي التي درج عليها كثير من الطلاب اليوم، وتسمى طريقة الحفظ بالتفكير. كيف الطريقة هذه؟ طبعا بتقولوا لي كأنك توصف حالنا.
يعمد الطالب للدرس كرر الآية الأولى منه، والله خليه شعر والله أي شيء، أو بيت أو بيتين أو سطر أو سطرين، قدرا قليلا من التكرار لا يتجاوز في الغالب 5 أو 10 مرات، ثم يكرر ما بعده، ثم يربط بينهما، ثم يكرر الفقرة الثالثة، ثم يربطها بالثانية، وهكذا إلى آخر الدرس. وفي كل مرة يجرب هل حفظ أم لا، وبعدين يغتصب، يعني يحفظه في نفس الجلسة، فهو يغتصب الحفظ اغتصابا، ثم إذا جاء يعرض على الشيخ أكثر التعتعة والتردد، يعني التعتع يوقف ويكرر الآية عشان يتذكر اللي بعدها، وتكرار الآيات والكلمات انتظارا لتذكر ما بعدها. الطالب الذي حفظ بهذه الطريقة لا يستطيع أن يفصل بين حفظه وتسميعه بوقت يسير نحو 5 دقائق، فإذا وجد غيره مثلا يسمع وأراده أن ينتظر حتى ينهي زميله لا بد أن يفتح المصحف أو الكتاب حتى يكون آخر عاده. أنتم تعرفوا الطلاب وتعرفوا يعني تقول له استنى زميلك يخلص يفتح المصحف، ليش؟ حتى ما تضيع عليه. أعزكم الله يروح الحمام ويرجع هو تو كان يقول لك بيسمع، تقول له تعال سمع، يقول لك لا شوي يا شيخ أراجع. أنا أبيك تحفظ القرآن حفظ يثبت معاك سنين وأنت 5 دقائق ما قادر تفصل بين المراجعة والتسميع. هو حفظها ما اسمها واجبات سريعة، الآن خلاص يكتب له بالصفحة إنه حفظ لكن في الحقيقة لم يحفظ. ومن الطريف وإن كان ذهب لحاجته ثم رجع لا يستطيع أن يبدأ بالتسميع مباشرة حتى يراجع ولو قليلا، بل بعضهم إذا أنهى الدرس، وهذا من أطرف شيء، يسمع الدرس يغلط غلطين 3 4 يقول له عيد مرة ثانية، يعيد مرة ثانية يغلط 5 مرات. ليش؟ لأنه هو كان معتمد على صورة الصفحة اللي بذهنه، طبعا لما عاد مرة ثانية تلخبطت، زادت لخبطت، تعيد مرة ثانية تلخبط زيادة، فتزداد الأغلاط. فالطالب في هذه الطريقة يعتمد على ذهنه أكثر من تكراره. وهو يعتمد في تسميعها على ضبطه لبدايات الآيات، يعني تجد الوش وهو قاعد يسمع عليك كأنه يطالع في الصفحة. بداية الآيات والأسطر والصورة المرتسمة للدرس في ذهنه، تلك الصورة التي سرعان ما تذهب ويذهب بعضها. لذلك فإن هذه الطريقة مرهقة للذهن تجر السعامة والضجر والملل، وهذه نقطة مفصلية في الموضوع. اللي يحفظ بطريقة التكرار يبح صوته، يتعب بدنه، لكن ذهنه ما يتعب، ويشغل لسانه فقط. ما يحتاج يشغل ذهنه إلا اليوم الرابع ويبي يسمعها إذا كان فيه متشابه أو شيء يحتاج يركز على هذا المتشابه حتى ما يروح من صفحة ثانية. أما إذا كان كله بالذهن، فلذلك أي واحد الآن يسألك تقول له النظم الفلاني في الفقه أو تقول له 1000 بيت طويل. ليش؟ لأنه يقدر يضبط 1000 بيت كلها بعقله. لكن لو 30 بيت 40 بيت 50 بيت سهل. لكن اللي يحفظ بتكرار عادي، يحفظ 3000 4000 5000 ما في إشكال. ما حفظ بهذه الطريقة سرعان ما يضيع، وإن تركه فترة طويلة كشهر مثلا ثم أراد أن يعيده كان كأنما يحفظه من جديد. هذا الموضوع. ولذلك تجد الواحد يقول لك حفظت جزء أو جزئين فترة الإجازة الماضية، وجاء الحين بيدخل حلقة من جديد يستأجل. حايز مو عارف يرجع يحفظ الأجزاء اللي حفظها المرة الماضية أو يبدأ يحفظ جديد. يبدأ يحفظ جديد، هذا ميوله ليش؟ يزيد. لكن في الحقيقة الماضي ضايع، يرجع يحفظ الماضي، هنا يصاب بسآمة، يعني كل مرة أرجع على خلاص ما مشيت ينقطع عن الحفظ. قال ابن الجوزي، طبعا هذا كله كان تنظيري أنا. الحين خلينا نسمع شو قال الأقدمي. قال ابن الجوزي متوفى سنة كم؟ 595. قال الطريق في إحكام المحفوظ كثرة الإعادة. بس هذه الفقرة تكفينا. الطريق في إحكام المحفوظ كثرة الإعادة، كثر يضبطها. والناس يتفاوتون في ذلك، منهم من يثبت معه المحفوظ مع قلة التكرار، ومنهم من لا يحفظ إلا بعد التكرار الكثير. طبعا الذين يثبت معه المحفوظ مع قلة التكرار قلة جدا، يعني
أغلب الناس لابد لهم مستوى من التكرار. فينبغي للإنسان أن يعيد بعد الحفظ ليثبت معه المحفوظ. هذه أيضا نقطة مهمة. كثير من الطلاب يجي يقول روح راجع الدرس، يقول لك حفظته، ليش راجع؟ ولكي يثبت يحتاج مراجعة بعد ما حفظ، مستوى المراجعة بعد ما حفظ، ما هو بس مجرد أنه حفظ وتوقف. أن يعيد بعد الحفظ ليثبت معه المحفوظ. وستأتينا قصة طريفة في هذا. قال وقد كان خلق كثير من سلفنا يحفظون الكثير من الأمر فآل الأمر إلى أقوام يفرون من الإعادة ميلا إلى الكسل، فإذا احتاج أحدهم إلى محفوظ لم يقدر عليه. قال ولقد تأملت، هذا ابن الجوزي، ولقد تأملت على المتفقهة أنهم يعيدون الدرس مرتين أو ثلاثا، فإذا مر على أحدهم يومان نسي ذلك، وإذا افتقر إلى شيء من تلك المسألة بالمناظرة لم يقدر عليه. هذه الفقرة الجاية تحتاج تكتب بماء الذهب. قال فذهب زمانه الأول ضائعا ويحتاج أن يعيد الحفظ لما تعب فيه. الزمن الأول ضاع ويحتاج يبدأ من الصفر. قال والسبب أنه لم يحكم ما أتقنوا في البداية الأولى فيرجع من الصفر. وحكى الحسن عن أبي بكر النيسابوري أن فقيها أعاد الدرس في بيته مرارا كثيرا. الفقيه قاعد يكرر الدرس ويكرر. فقالت عجوز في بيته قد والله حفظته أنا. فقال أعيديه يا رب سمع العجوز، فأعادته حافظ مضبوط ولا غلط. فلما كان بعد أيام قال يا عجوز أعيدي ذلك الدرس، فقالت ما أحفظه. فقال أنا أكرر الحفظ لأن لا يصيبني ما أصابك. بعد أسبوع حد أجابه ليش أنا قاعد أكرر؟ هي بس تستمع في الفضل، بس في حفظ مؤقت وفي حفظ طويل الأجل وقصير الأجل مثل الحج. في طويل الأجل وقصير الأجل. قال الشيخ ابن جبريل رحمه الله الغالب أن من حفظ سريعا بدون تكرار فإنه ينسى سريعا، ولقد كان الكثير من الطلاب قديما يكرسون جهودهم بالحفظ حتى كان أحدهم يقرأ الحديث أو الباب 100 مرة حتى يرسخ بذاكرته، ثم بعد ذلك يكرر ما حفظه. إذا هذا أول شيء اتباع الطريقة المثلى في الحفظ، وإن شاء الله نواضح صورة الآن. ثانيا اختيار الوقت المناسب، نصائح عامة. اختيار الوقت المناسب، يهم الإنسان يختار الوقت المناسب. دائما تجد الذين يريدون أن يحفظون يعطون لوقت الحفظ أوقات الضجيج وأوقات يكون تعبان وجاي من المدرسة. لازم أيضا تختار وقت مناسب، مثلا تبكر صباحا أو تصحى قبل صلاة الفجر، يعني أوقات مناسبة، أو بعد العشاء مثلا بعد ما يبدأ الناس إذا كان الله مرهق. قال الخطيب البغدادي رحمه الله يعلم أن الحفظ ساعات ينبغي لمن أراد الحفظ أن يراعيها بأجود الأوقات الإسحار ثم بعدها وقت انتصاف النهار وبعدها الغدوات دون العشيات، وحفظ الليل أصلح من حفظ النهار. قال وإنما اختار المطالعة بالليل لخلو القلب فإن خلوه يسرع إليه الحفظ، ولهذا قال حماد بن زيد لما قيل له ما أعظم الأشياء على الحفظ قال قلة الظن، وليس يكون قلة الظن إلا مع خلو السر وفراغ القلب والليل أقرب الأوقات إلى كلام يمشي بسرعة. ثالثا التدرج في التحصيل. فعلا لكي يحفظ القرآن حفظا متقنا يحتاج انه ياخذ مده. فلذلك اذا جاك واحد قال لك اخذت دوره وحفظت القرآن في شهر ولا في شهرين، قال لك ما حفظ حفظا متقنا. الا اذا كان كما قلنا من النوادر، في بعض النوادر يعني حالات نادره توجد. انا اذكر الشيخ رحمه الله الشيخ محمد سالم بن عبدود رحمه الله كان يسمع القصيده من 40 بيتا فيعيدها. يعني هذه مسجلات فعلا في التاريخ تقرا عن البخاري مثل هذا، لكن حالات نادره يتكرر مرات اثنين، لكن الاصل ان الانسان يحتاج ان يكرر ليتقن. قال الله تعالى وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث. القرآن ليش نزل؟ يحفظ. ويقال الإمام البخاري قال ويقال الرباني الذي يربي الناس باستظهار العلم قبل الكبار. الواحد يتدرج، يجيك الواحد يقول لك أنا أخذت زاد المستقنع بدورة في شهر،
شو ضبط زاد المستقنع؟ زاد المستقنع متن طويل في الفقه الحنبلي عشان الواحد يضبط يبغى له سنه سنتين من التفرغ، يجي يقول لك اخذت البطاقه ما اخذت. قال ابن شهاب الزهري. ابن شهاب طبعا كان من الفئه اللي كنا نتكلم عليها من المسجلات. حكى لتلامذته 100 حديث سردا، فسالهم كم حفظتم منها؟ فقال مالك حفظت 40. فقال انا لله وانا اليه راجعون. ضاع الحفظ. قال يقولوا لا يكاد يعرف الخطا، وبعض اظن شيخ الاسلام ابن تيميه يقول تقديرا ثلث السنه عن طريق ابن شهاب الزهري. يعني مره استعاده احد تلامذته حديث قال يعيد عليه حديث، قال او تستعيدون الحديث؟ قال وما كنتم تستعيدون الحديث؟ قال لا ما كنا نقول لحد عيد. ومع ذلك اسمع كلام ابن شهاب لهذا درجته. يقول لا تكابر العلم فإن العلم أودية فأيها أخذت فيها قطع بك قبل أن تبلغه، ولكن خذه مع الأيام والليالي، ولا تأخذ العلم جملة فإن من رام أخذه جملة ذهب عن جملة، ولكن الشيء بعد الشيء مع الأيام